السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معانا الجزء الأخير، الجزء السابع من مشروع الريفت بايبنج، وهو راح نتعلم فيه Understanding HVAC Piping Test، وهو راح نتعلم فيه فهم علامات الأنابيب كيف نحطها وكيف نفهمها. لو جينا واخترنا من أناتيلز، بعدين نروح بعدين نروح على التاج، هذا الخيار. بعدين لو واضح معاكم الآن، لو نحط على أي ماسورة كانت يطلع لنا مقاس الماسورة أو مقاس الأنبوب، سواء السبلاي أو الريتير. لو تلاحظون لو نحط على الوحدة يطلع لنا مسمى الوحدة. والله هنا المعدة أعطانا اسم المعدة. بأي جزء من الأنبوب تحط يطلع لك المقاس. لو جينا وعدلنا من هنا حطينا فري اند، لو تلاحظ جينا هنا بس نضغط عليه على الماوس ضغطة واحدة، بعدين يتحرك معانا بأي اتجاه كان. يعني لو افترضنا أنه بنحطه على المقاس هنا عشان يكون واضح معانا، أو هنا، بأي اتجاه كان مثلا، أو مثلا هنا اسم الوحدة. لو تلاحظون، لو تلاحظ اسمه مش واضح هنا، على أنه فيه زي ما تقول أكثر من حاجة في موقع واحد. تضغط بس ضغطة واحدة، بعدين تسحب اسم الوحدة هنا، تحط كليك كذا. أنت خلاص عرفت أن هذا مسمى الوحدة من هذا خط إكس كنترول زد. وفي جزء ثاني لو رجعناها كما كانت، هنا نشوف المقاس تقريبا 1.5. لو جينا عدلنا هنا وخليناه ربع، 1/4، لو تلاحظ صار نفس المقاس. المسافة بين الأنبوب والمقاس نفسه، يعني هذه المسافة كانت أصغر. لو عدلنا حطينا عليها 1، شوف كم المسافة، خليها كما كان 1.5. في جزئية ثانية، لو جينا مثلا لو أخفينا هذه، نشوف لو بس أخفينا هذه نشوف الرقم على نفس الأنبوب، يجينا نفس المقاس بدون خطوط مسافات ولا أي حاجة. لو جينا عدلنا هنا على هذه فيكتم، حددنا، معناته يترك مسافة كأن الأنبوب مقطوع، ولكن يكتب الرقم. نضغط ضغطة واحدة، شوف كيف توصل. يعني مثلا نحدد بأكثر من مكان اتجاه، يعني لو حطينا، يعني نحدد بأكثر من مكان. الآن حددنا، الآن معانا مقاسات الأنابيب واضحة معانا، ولكن لو نبي نطبع طباعة ورق ملون يكون معانا واضح السبلاي والروتير، ولكن لما يكون مش طابعينه أبيض وأسود، هيكون عندنا مشاكل، ممكن ما نعرف السبلاي من الروتير، يعني من الممكن. يعني نيجي حنا مثلا نضغط على أي رقم ضغطة واحدة، نضغط عليه ضغطة واحدة بس على نفس الرقم، بعدين نضغط على Added Family، يفتح لنا هذا الصفحة. نيجي نحدد على السايز ضغطة واحدة بس، شوف لو تلاحظون قلب اللون الأزرق معانا. نضغط على Added Label. هنا عندنا السايز، حنا بنضيف حاجة واحدة جديدة اللي هو اسمه System Name. كيف نضيفه هنا؟ من هذا الخيار، بس نضغط عليه نضاف معانا هنا. حنا بنعدل على فولس، هذا بنعدل عليه الاسم كاسم المكتوب يجينا مع المقاس، بنحطه كوندنسر واتر اكس. كوندنسر واتر اكس، معنى علامة الاكس لأن عندنا حنا نظامين، نظام السبلاي نظام الروتير، فحنا أعطانا الاكس عشان يعرف يفرق بين المقاسين الاثنين كلهم.
فلو نضغط على اوكي لاحظ هنا جانا سي دبليو اكس، لان كل النظامين عندنا سي دبليو، ولكن الاكس عندنا نظامين اللي هو ار واس، سبلاي وروتين. نجي نختار على هذا الخيار لودد انترو بروجكت. هذا سألنا سؤال يقول هل نطبق على جميع المقاسات ولا في مقاسات محددة؟ احنا نعطي على كل جميع المقاسات. شوف هنا، شوف تعدل هذا المقاس، هذا كوندنسر ووتر روتير، وهذا كوندنسر ووتر سبلاي. كل المقاسات اللي احنا حطيناها قبل شوي عدلهن في المقاس اللي الجديد اللي احنا حاطينه. شوف هذا المقاس مع كوندنسر ووتر. الآن لو تبي تطبع هذا المخطط معناتها واضح معاك وين السبلاي ووين الروتير، ما يكون عندك حتى لو كان جزء من الخطأ ما راح يكون معك. نضيف حنا نضيف باقي الأجزاء، باقي الجهة الأخرى ما سوينا فيها شيء. الجهة هذه كلها ما سوينا فيها تاج. نروح على انترت بعدين تاج، نفس الشيء. لو تلاحظون بس شوف جانا معانا نفسه كوندنسر ووتر سبلاي، حد مثلا هنا واحد، هنا واحد، هنا واحد. نحدد نحط على جميع الأماكن يكون واضح معانا يعني. ثلاثة حجم الماسورة كوندنسر نفس الشيء. الجهة الأخرى كلها موجود. كذا احنا ركبنا، حطينا مقاسات الأنابيب مع اسم الأنبوب اللي هو السبلاي والروتير، سواء تحط سميه بأي مسمى، ولكن يعني الأفضل لأن احنا نستخدم هذا السبلاي وهذا الروتير فعشان تفهم لما تطبع. كذا احنا خلصنا من المشروع، عرفت الجزء البايبنج. إن شاء الله استفدتوا من الجزئين، الإير سايد وبايبنج. نزلناه كله بوان وانتهينا منها. شكرا لمتابعتكم، نلقاكم في مشاريع قادمة. إلى اللقاء.